مرحبا بكم في بودكاست بريبا تولكس، بودكاست ديال جمعية قدماء الأقسام التحضيرية مدينة طنجة ألومني سي بي جي او طنجة. في هذا البودكاست كنستقبلوا ضيوف اللي الأغلبية ديالهم دازوا من لي كلاس بريباراتوار باش يعاودوا لنا على التجربة ديالهم وباش يشاركوا معنا قصة النجاح ديالهم بالمزيانة والخايبة، وباش يعطيو سورتو نصائح للناس اللي مهتمه بالاقسام التحضيريه اولا بليكول واليونيفرسيتي اللي داروا من بعد، ولا يهضروا لهم على المجال العمل ديالهم. اغلبيه الحوارات كتكون مقسمه لثلاثه الاجزاء. كنبداو في الاول نهضروا على الاقسام التحضيريه، موراها كندوزوا ليكول ولا فورماسيون اللي داروا، وموراها كنهضروا على الخدمه ديالهم. المستمع يقدر يمشي نيشان الفقره اللي كتهمو بلا ما يسمع البودكاست كامل. خليكم معنا. اذا نبداو الحلقه ديالنا ديال اليوم. في هذه الحلقه هذه كنستقبلوا معنا الياس جبار. مرحبا بك معنا الياس. الله يبارك فيك. في الاول اذا قدرتي تقدم لنا راسك هيدا بالزربه مني فوالا الباك اللي شمن فيليغ في الباك كنتي عامل وشنو دوزتي تا وصلتي دابا للخدمه ديالك. انا ديت الباك، كنت سيونس مات، موراها درت الاقسام التحضيريه عامين ام بي اس اي ام بي، موراها انتغريت لينسي الانسي في ليموش فيليغ ميكاترونيك، ودابا خدام في تاسو سيستم في الاوتوماتيزاسيون دي تيست. داكوغ. المهم كيف ما كنعملوا في لي بودكاست ديالنا كنرجعوا من الباك وحنا غاديين تنوصلوا للخدمه ديالك. اذا السؤال الاول ديالي في الباك كنتي عامل سيونس مات، فوقاش زعما عولتي على البريبا؟ واش كانت البريبا هي البروميير شوا ديالك ولا كنتي باغي حوايج اخرين؟ عاودنا كيفاش تم هذا الاختيار ديال هذا البريبا. اوكي، دونك اللي نقدر نقول لك هو انا البريبا ما كانش عندي في البلان اللي كنت كنقرا في الباك حتى الاخر ديال حتى كنا قريبين ندوزو الباك. ما فين بديت كنفكر في لي زوبسيون اللي كاينين من بعد. دونك كانوا عندي بزاف المعلومات اللي كانوا عندي ما كانوش كافيين الصراحه. يعني كنت كنشوف كاين لي زيكول بحال لينسام الاقسام التحضيريه، وكاين لو ان سي جي. المهم وكانت عندي واحد الفكره على ان لافاك من الاحسن ايفيتيها. يعني هادو هما لي زانفورماسيون اللي كانوا كيوصلوني. سكيفي مور الباك دفعت لجميع لي زيكول اللي كانوا عندي اللي كنت قادر نجيبهم، ومنهم الاقسام التحضيريه. وكانت عندي واحد البريفيرونس للاقسام التحضيريه، واخا ما كانش عندي عليها معلومات بزاف. البريفيرونس ما جا من لو فيت على انك انت كدوز عامين موراها كيتفتحوا لك بزاف ديال الابواب. يعني كتكون عندك واحد البوسيبيليتي دوز لي كونكور بزاف. يعني نقولوا فينالمون زعما حتى ديك لينسا ولينسام تقدر دوز من بريبا وترجع لهم ابخي. اكزاكتوم. فوالا. دونك وي نعم كمل. دونك انا هاد النقطه هذه عطاتني واحد الموتيفاسيون باش نختار الاقسام التحضيريه. داكوغ. دخلتي ليست برينسيبال ولا ليست داتونت؟ دخلت في ليست برينسيبال. ليست برينسيبال سا مارش. وكي جاتك نقولوا داك الدخله الاولى بريبا؟ كيفاش عشتي ديك الاكسبيريونس؟ شفتو نقولوا 3 شهور الاولى بريبا كيما اي واحد يقدر يوصفها لك، كتكون واحد الصدمه بحال الشوك. زعما حيت كتكون مولف في الباك بواحد لي نوط عالي 16 17 18 19، كتدخل بريبا كتبقى ماشي في الخسران. فهمتك. تما كتحاول تادابط مع الواقع وتعرف شنو كاين وكيتفتحوا لك عينك. فهمتي تما كتعرف بصح خصك تجمع راسك والا راه ثاني داك. وكيفاش كنتي؟ واش كانت عندك شي ميثود الخدمه؟ كنتي منظم وقتك؟ عاودنا شويه على كيفاش جريتي الخدمه ديالك في هاد عامين د بريبا، نقولوا في بروميير اني في الاول وعاد في الدوزيام اني. واخ ما كنت بصراحه ملي كنت في البروميير اني في الاول سالف. يعني ما عندي حتى شي ميثودولوجي اللي كنت اللي كنت كنخدم بها من قبل. حيت لا ميثودولوجي اللي كانت عندي في الباك بطبيعه الحال ما خداماش في بريبا. دونك في ديك التلفه بديت كنبقى نجرب شنو غندير، واش يعني نخدم مصطلح الخلاط كما كنا كنخدموا في بريبا. واش نخلط يعني صباح وعشيه بحال الناس اللي كنشوف في لونطوراج ديالي الدراري كامل كتخلط نمشي نخلط. يعني شنو البلان اللي غيكون عندي؟ واش نبدا بالكور لي زيكزارسيس ولا لي زيكزارسيس ونشوف لي كونكور.
فهمتي كيكون واحد التلفه وي كيفي كنبقى كنجرب لي ميثود اللي غتصلح لي وتكون ميم طون اللي ما ديرش عليا ستريس وتكون ماشيه مع المود دو في ديالي حيت ملي في الاقسام المتحده شنو كنلاحظ كل واحد وشنو كيجي معاه اييه كاين اللي عنده الكاباسيتي يخدم بزاف كاين اللي ما عندوش دونك كل واحد يادابتي لهاد لي بارامتر على حسب الحياه ديالو سينون يقدر يوقع ستريس ويقدر نادم يخرج من البريب ديكو كنتي كترد البال بزاف لهاد المساله ديال انك ما تضغطش على راسك بزاف لا ضروري ليكيليبر كان عندي ضروري داكور و في كونكريتمون زعما شحال نقولوا اون موين هيدا في بريمير اني و جو سي كو مثلا في دوزيام اني كتزاد الخدمه مي اون موين شحال كنتي كتخدم هيدا في النهار نقولوا الوغ كيفاش زعما سالاو لي كور شحال اون موين كتخدم من ساعه في الويكاند واش كتخدم الخطا كنت كندير اييه يعني هذا الخطا هو اللي خليني نستمر في هذا الوقت فريمون كنت كندوزو في الخلا اييه الخطا اللي كنت كندير اللي هو يقدر يكون خطا يقدر يكون فهمتي هذاك الشيء اللي كنت باغي ندير زعما داك الوقت كنت كنمشي للصال ديتود باغ اكزومبل و كنجلس 3 سوايع ولا 4 ولكن او فون شحال كنخدم ساعه ولا ساعه ونص داكور الوقت اللي كيبقى فيسبوك يوتيوب كتعرف دونك فوالا دونك هذا الوقت اللي كنت كنضيع بزاف بهذا يعني كنمشي غير في الخارج ولكن ملي كنكون الا بغيت نكونسونطري شحال كنت كنخدم نقدر نقول 3 سوايع 4 سوايع في النهار هادشي بلا لي كور طبيعه الحال اللي كنكونوا نهار كامل و فوالا اون فوا في الدوزيام اني شنو هما لي كونكور اللي دوزتي واش كانت عندك اصلا زعما في الاول درايه بلي كونكور اللي كاينين وداكشي في البروميير اني ما كنتش كنقلب بزاف في لي كونكور كيكون عندي لي معلومات بازيك بحال اي واحد ولكن في الدوزيام اني بديت كنقلب بديت كنشوف لي زيكول اللي على فوا انا باغي نجيبو واللي كيفيريفي واحد الكريتير اللي هو النيفو د الخدمه اللي كنت كندير اللي كنت كنعطي يعني الغوندمون ديالي بحال دابا انا كنت عارف الخدمه ديالي راه ما كانتش كافيه باش نجيب السونطرال ولا المي دونك ما ندوزاش داكور يعني كنكون واقعي مع راسي شحال كنخدم شحال كنلعب في هذه الخدمه هذه شحال فهمت باغي تديني فهمت وي دونك هذا الكريتير الاول وفي نفس الوقت كنت باغي شي فيليا اللي تقدر تضمن لي واحد الفيتور بروفيسيونيل داكور ديكو الفيليا خصو يكون عندها واحد الفيتور يعني ماشي ضرب عامين تموت يعني خصها تكون شويه الفيتور دونك لكن في الدوزيام اني اسمح لي نقطعك يعني في الدوزيام اني ديجا انت كنتي كتقلب في لي فيليا وكتقلب حتى في المارشي د الطرافاي ولا اذا فهمت مزيان ماشي كنقلب في المارشي د الطرافاي ولكن بغيتي تقول بحال اللي كنشوف لي دومين اللي غيكون عليهم الاقبال من بعد داكور دونك انا في ذاك الوقت ما كانش عندي بزاف ديال المعلومات يعني الانبوت ديالي كانوا ناقصين ولكن كانت عندي واحد الطوندونس نقول بان الروبوتيك غيكون عنده واحد الفيتشر داكور وي ايفيكتيفمون دونك وهاد الفكره هذه كيما كنقلب على الروبوتيك كنلقى الميكاترونيك اسوسي الميكاترونيك بحال لو بغيتي تقول واحد الفيليال انترديسيبلينير اللي كتجمع ما بين الميكانيك الالكترونيك والانفورماتيك هادشي هاد المكونات كيخليونا نخدموا على واحد الروبو باش ناخذوا هاد لي زاسبي كاملين وي وي اسمح لي و فوالا دوكو واش زعما قررتي زعما انك خصك واحد الفيليير د ميكاترونيك قبل ما تدوز لي كونكور ولا تدوزتي لي كونكور وساليتي زعما عاد عملتي هاد لا ريشيرش قبل ما ندوز لي كونكور درت واحد لانترسيكسيون ما بين الفيليير اللي باغي ياك وما بين لي زيكول اللي قادر نجيب بداك لي فور اللي كنت كنعطي ملي درت هاد لانترسيكسيون لقيت لينسيل هي الاولى في لا ليست موراها واحد ليكول في السي سي بي المهم كنت درت واحد ليست طريت فيت في باش نعرف راسي فين شنو البلان او بلان بي او كاو وي دونك درت هاد الليستا وكانت لينسيل هي الاولى ميكاترونيك موراها واحد ليكول في السي سي بي وموراها جو بونس دي زيكول في 3 اللي كنت دوزت ولينسيل في شنو واش كونكور عندها بوحدو ولا لينسيل كان عندها كونكور داخل في اوتوازا على ليبوك ايه كان داخل في اوتوازا دابا سمعت مؤخرا داخل في سي سي اي اف بي
كونكور كومان ما عرفتش صراحه وي سامع المهم هذا سي سي. اي ام بي. داكور دوكو هذيك دوزتيها مع دوكو دونك دوزتي او 3 سي سي بي هادو في لي كونكور فوالا فرونسي دوزتي حتى سي ان اكزاكت. سي كنظن. دوزت حتى السي سي بي، ما كنتش جبت السي سي بي، اها وكنت جبت غير كنت جبت اوتوازات تقريبا لي زيكول كاملين. داكور وكانت لينسيل اللي كانت يعني كتانتريسيني بزاف، هي اللي مشيت دوزت لها لي زورو دوزت. داكور. آه. وعاودنا على دابا اون فوا انتغريتي لينسيل. عاودنا على الفورماسيون ميكاترونيك زعما شنو كتكونوا كتقراو في بروميير اني في دوزيام اني واش كاينين دي سبيسياليتي؟ اوكي الوغ لينسيل، دابا لينسيل عرفتي ملي كنهضر معاك راه هادشي على ليبوك، حيت دابا ولا سميتها لينسيل انسي كنحس راسي شرفت فهمت. فهادي شحال كانت في اترواز دابا ولات شنو دابا تشاركوا دو زيكول ولا شنو؟ اكزاكتومون. كاينين دابا في داك البول استار تكنوبول اها كاين دو زيكول حدا بعضياتهم، لينسيل ولينسي. اها انا ملي دخلت كانت غير لينسيل. après 2 ans صافي تفيزيونا ولات انسيل انسي. داكور. وهاد ليكول فيها ميكاترونيك، فيها الالكترونيك التليكومونيكاسيون، فيها ماتيريو او اي انفيرونمون، فيها سيراميك. سيراميك هي اللي كانت في ليكول ديال انسي. فوالا هادوما الفيليير اللي كاين. و بارابور للميكاترونيك في بروميير اني كنقراو يعني لي باز في لي ديفيرون دومين ديال بحال ميكانيك فلويد، ستاتيك سينماتيك، l'informatique, régulation, بحال مثلا transmission de puissance. وكيكونوا باراليل دي بروجي de construction mécanique, mécanique newtonienne, etc. داكور. بطبيعة الحال كيكون بريسك نفس الاركيتكتور ديال الفورماسيون في توت لي زيكول دانجينيور، يعني كيكون واحد البول ديال سيونس هيومان اي سوسيال سيانتيفيك ومهم ولي سيونس بور لانجينيور. وي جينيرالمون دابا ملي كنسمع انا الميكاترونيك جو كو فوالا انا ماشي من الدومين كنتخايل بلوس كيكون تكون فهمتي مثلا د لا ميكانيك سوليد ميكانيك ود الالكترونيك. اكزاكتومون. و مي قلتي لي دابا بلوس جاوني بحال بلوس دي ماتيير ديال سيونس دانجينيور اللي كنا كنقراو ياك. عندهم علاقه اصلا في سيونس دانجينيور زعما واش بلوس في داك لو سونس ديال مثلا كتشوفوا دي بروبليم مثلا بحال اللي كانوا عندنا في لي سيونس دانجينيور سي فري كو تا هما فيهم ديك لا سيرفيسمون فيهم الميكانيك اي تو سا، ولا بلوس زعما كور تيوريك ديال الميكانيك كور تيوريك عاوتاني ديال الالكترونيك بداك. الوغ هما كاينين لي كور تيوريك، ولكن كاين لي بروجي اللي كتخدم عليهم. لي بروجي كتشوف لي ريزولطا ديالهم، بحال اللي كتخدم باغ اكزومبل على شي روبو، كتخدم على شي باغ اكزومبل تريتمون ديماج. عندك واحد الروبو البروجي اللي كنت خدمت عليه كان مع الكنيس سونتر ناسيونال ديتود سباسيال، واحد الروبو اللي كيكون عنده واحد الكاميرا. هاد الكاميرا كتتبع واحد السيبل، و فونكسيون ديال فين كتمشي هاد السيبل الكاميرا كتتبع هاد السيبل، وفي نفس الوقت الروبو خصو يتبع لا ديريكسيون. هنا كيدخل لا سيرفيسمون، كتدخل الكونسيبسيون، كيدخل البروغراماسيون باش دير تريتمون ديماج، يعني كيدخل بزاف ديال لي ديسيبلين. وفي لا بروغراماسيون شنو جينيرالمون زعما باش كتبروغراميو جينيرالمون داكشي اورينتي اوبجي ولا اكزاكتومون بروغراماسيون اورينتي اوبجي سي بلس بلس و بيتون المهم و سي. كتقرا لي لونغاج ابري شاكان كل واحد كيفاش خصو يتعمق، حيت ما يمكنش تقرا كلشي. وي طبعا انت كتقرا لي باز ديال واحد اللونغاج، ولكن الا بغيتي تخدمو في واحد البروجي راه ديك لي باز يقدروا ما يكونوش كافيين. و في الدوزيام اني الدوزيام اني هنا كتبدا كتعمق شويه، كتدخل في الاوتوماتيزم اندستريال، روبوتيك، كوموند دي بروسيسوس، كتبقى تخدم على فيبراسيون اكوستيك، و ميم طون كتقرا بشكل معمق البروغراماسيون، و سورتو البروغراماسيون ديال لي ميكرو كونترولور، و عاوتاني كتقرا واحد البارتي تيوريك ديال السوبرفيزيون دي سيستيم، لوبسيرفاسيون ديتا اكسيتيرا. وعاوتاني كاين واحد الفرع ديال الميكانيك كتقرا الكالكول دو ستركتور و الميثود اليمون فيني اكسيتيرا. داكوغ. وما باقي لحد الان ما كاين حتى سبيسياليزاسيون حتى اوبسيون، باقي لحد الان ما كاين حتى اوبسيون كتختاروا حتى سبيسياليتي. الوغ كاين سبيسياليتي في 3 اني، كتختار لوبسيون في 3 اني. داكوغ. حيت بروميير اني و دوزيام اني كتقرا بشكل فهمتي ان بو يعني بريسك كلشي.
troisième année تما فين خصك تختار ما بين ثلاثه ديال لي زوبسيون. يعني نقولوا واحد مثلا كيفكر انه يختار الميكاترونيك ديجا مثلا دابا كناخذوا ليكزامبل ديال المدرسه ديالك المهم جو سي با واش سا سخا لو كا في المدارس اخرين مي جينيرالمون خص يكون عنده مع البروغراماسيون يكون عنده مع داكشي اللي كنا كنقراو في سيونس دانجينيور ومع لا ميكانيك وكاع داكشي تيوريك ديال الالكترونيك تا هو خص يكون عنده مع هاد لي تخوا ديسيبلين. حيت دابا شنو كيوقع خص يكون هو باغي يخدم فيهم سينو جوج داكشي عجيب فهمتي. اصلا حتى لي بروجي اللي كيتعطاو اون باراليل في دوزيام اني باغ اكزومبل كيكونوا دي بروجي اون كولابوراسيون مع لي زونتربريز يعني خصنا شي حاجه كونكريت يعني شير وهاد لي بروجي غالبا كدير لهم ليتود من حتى الزد. بحال دابا كيقول لك خصني تخدم على هاد البروجي شنو كدير ثلاثه ديال لي زاكس خصك تخدم عليهم. كتخدم على الكونسيبسيون ديال البرودوي en utilisant un logiciel de simulation بحال كاتيا ديال الكونسيبسيون الاولى. الحاجه الثانيه كتخدم على الكوموند ديال هاد يعني كتخدم على السيستم شنو هما لي موتور اللي غتخدم هاد لي موتور خصك تبروغراميهم. عاد الحاجه الثالثه كتخدم على لاسومبلاج يعني كلشي يعني برودوي كامل احسن يعني باش يكون اوبيراسيونيل وفونكسيونيل. اجي وما بين هاد لي ماتيير اللي قلنا عاد دابا اللي نورمالمون زعما خص يكون عنده معاهم انت مثلا شخصيا واش ما كايناش مثلا شي ماتيير اللي ما كانش عندك معاها نقولوا في بريبا ومن بعد اكتشفتيها زعما حتى ليكول دانجينيور زعما عاد عطيتيها وقتها واكتشفتي انها كتعجبك ولا شي حاجه بحال هيدا زعما نقولوا الواحد يمكن واخا ما كانش عنده مع هادشي في البريبا يقدر زعما من بعد يعجبو داكشي. انت مثلا انت في الحاله ديالك انا نحاول شنو هما لي ماتيير اللي ما كانش عندنا. شوف هي البروغراماسيون ما كانش عندي معها بزاف الصراحه. اوكي واخا كانت كتجيني شي حاجه انتريسونت ولكن ماشي بزاف. علاش المهم في البريبا كيكون داكشي فريمون تيوريك اصلا غير تيوريك كتبروغرامي كتشوف لي ريزولطا في البيسي سكي بيان مزيان ماشي ابخي ملي دخلت ليكول داكشي كنت كنشوفو ايموشن شوف داك الروبو كيتحرك. علاش حيت انت درتي سيغتان يعني كتبتي واحد لي لين دو كود اللي كيخليو يديروا واحد لا رياكسيون وي كيف هنا كتبقى تحس الدور ديال داكشي اللي كدير سا مارش تقول ها اذا ملي درتي هذه شنو غتعطي صافي هنا كتلقى واحد لانتيغي كيتزاد ابخي فوالا. وي سي فري عندك الحق. وفي تروازيام اني قلتي كاينين دي زوبسيون هضرنا شويه على لي زوبسيون اللي كاينين. كاين 3 اوبسيون. كاين ترونسبور que ce soit في l'aéronautique ولا l'automobile. كاين l'énergie وكاين l'option الثالثه fabrication additive et l'innovation. voilà l'option ديال transport. l'option الثالثه سميتها fabrication additive et innovation ما فهمتش مزيان. exactement. وشنو هذه سي بلوس اورينتي ريشيرش هاد الفيليير ولا exactement اورينتي ريشيرش ديفلوبمون سا مارش. وفيليير ترونسبور هي اللي كنتي فيها وفيليير د الانرجي فاش شنو هما لي سيكتور اللي كيخدموا فيهم واش بترول النوكليير شنو اولا بلوتو لي انرجي رينوفلابل بلوتو لي انرجي رينوفلابل. داكور سا مارش. وهضرنا على لوبسيون اللي اختارتيها انت زعما شنو ديك الساعات كتوليو كتابليكيو داكشي اللي قريتوه في دي بروجي يمكن مع دي بارتنير اوتوموبيل ولا ايرونوتيك ولا فوالا كتخدم على بروجي فان ديتود اللي كتخدم يعني اون باراليل مع لي كور ايتترا كتخدم على بروجي. وهاد لوبسيون كنركزوا فيها اكثر على الروبوتيك. يعني في الاول كنا كنقراو روبوتيك بشكل غير لي باز انا كتولي كتدخل ان بو بلو لوان كتقرا لي سيستيم اوتوموبيل وكتقرا ان بو ديال لايرونوتيك يعني لاتيريساج ديال لافيون كتستودي داكشي كيفاش اون ديتاي باش كتعرف شنو واقع. فوالا كتبقى عندك فكره على هاد لي دومين. وعندك شي فكره على لي فيليير اخرين شنو كيقراو؟ الصراحه ماشي بزاف. انت بلوتو قلتي الروبوتيك ولكن بحال دابا الالكترونيك تيليكومونيكاسيون يعني هو غير من لو تيتر نقدروا نعرفوا شنو كاين يعني كيقراو بزاف الالكترونيك.
لي سيستيم ديال ماشي اسمح لي السؤال ما فورميليتوش مزيان بلوتو لي زوبسيون اخرين قلتي اوبسيون انرجي و اوبسيون اديتيف لا ما عرفتش الصراحه لي ماتيغ اكزاكتومون اللي كيقرا سا مارش وهاد قلتي كيكون عندكم بروجي فان ديتود اللي كتبداوه من الاول اون باراليل مع لي كور واش عنده علاقه بالستاج ولا ما عندوش علاقه بالستاج لا ما عندوش علاقه بالستاج داكور هذا بروجي بوحدو كتكونوا خدامين عليه في الاول كديروا اون سوتونس على فان اكزاكتومون داكور و فلا موراها خاص ان ستاج جو بونس عاوتاني باش تفاليدي ستاج فان ديتود باش تفاليدي لاني ديالك وعاودنا شويه على الاكسبيريونس ديالك في التقلاب الستاج واش زعما كنتي كتلقى دي زوفر ما كان شي مشكل ولا عانيتي شويه ما عانيتيش عاودنا على هاد الاكسبيريونس هادي بعدا ديال التقلاب الصراحه لا انا ما عانيش انا غير كان مسافه اوفر كيجاوبوني كيقولوا لي مرحبا بك و سي لو كا بور تو الموند زعما اللي كان معاك ولا لا كان حكا المعاناه بقيت بغيتي شنو عاودنا الواقع دابا بروميير اني ولا غير سير عاودنا من بروميير اني علاش لا اوكي بروميير اني المهم حنا عندنا بروميير اني عندك شهرين ديال ستاج دوزيام اني خصك 4 شهور داكور ياك troisième année 6 mois première année شنقول لك كنت بقيت اخر واحد لقى ستاج داكور بقيت اخر واحد وكنت كنصيفط كيوصلوني لي روفي وفينالمون كنت يعني بريسك على شي كنت فان جوان يعني فريمون الا كنت ما كنتش لقيت ستاج كانوا يجريو لي ماشي يجريو لي كنت نعاود لعب وما كانتش ديك لا بوسيبيليتي ديال انك ترجع للمغرب دير ستاج ما عرفت شنو ولا صح كانت ولكن كنت كنحاول ما امكن يعني خاطر اخر لحظه اخر ساعه كنحاول نلقى ستاج مثلا داكور وستاج بروميير اني ما كانش نتوما عندكم بوسيبيليتي ديال ان جوب ديتي حيت مثلا حنا كانت عندنا هاد البوسيبيليتي هادي كانوا ناس معانا في بروميير اني مشاو داروا ستاج في ماكدونالد مثلا نتفق معك هي كاينه هاد القضيه ولكن انا ماشي ما كانش الصراحه هي الفيزيون ديالي وي طبعا هي دو بريفيرونس بالنسبه لي ستاج واحد الحاجه مهمه واخا يكون غير ديال شهرين واخا يكون غير ديال شهر وكنت كنحاول من ستاج نكونستروي شي حاجه سيري اللي هي كنت باقي ما عارفاش ولكن كان عندي واحد الميول لايغونوتيك دونك كنت كنقول خصني نلقى شي حاجه في لايغونوتيك داكور ولقيتي فينالمون فوالا واخر يعني في فان جوان كنت لقيت ستاج في سافرون داكور ديال 2 موا فوالا واش بوستوليتي عندهم في السيت جاوبوك ولا كيفاش ولا باغ ان كونتاكت ما كان عندي حتى شي كونتاكت ديك اللحظه يعني في بروميير اني كنت كنمشي كنسافط ولا في لي زوفر كنت كنلقى اي اوفر كتانتريسيني كنسافط لها وبارفوا ميم كنلقى فيها ماشي لوفر انتريسونت ولكن فيها غير شي حاجه صغيره كتانتريسيني كنبوستولي صعيب صعيب تلقى ستاج داك البيريود سورتو انا ما كانش عندي شي اكسبيريونس من قبل يعني السيفي شنو فيه خاوي فيه الفورماسيون فهمتي سكيلز اللي عندي وي دونك كنت كنصيفط في سيت كندخل لونتربريز سيت ديالها كنبوستولي كنكري كونت كنبوستولي فوالا هذا يعني كنت ديما كنبوستولي وفي هاد سافرون كنت بوستوليت ونسيت فوقاش بوستوليت حتى كونتاكتاني الماناجر في لينكدين داكور لينكدين دونك مزيان الواحد بعدا يكون عنده لينكدين اذا من الاول حيت انا اول مره فاش قبل ما يوصلني الميل في الليل كنت دخلت لينكدين كنلقى نوتيفيكاسيون كندخل كنلقى شي واحد من سافرون افي فوتو بروفيل دونك انا لقيت شي حاجه تما عرفت ليه لقيت ميل سا مارش في الدوزيام اني في الدوزيام اني عاوتاني لقيت واحد الصعوبه واحده اخرى اللي هي البيريود باسكو هي ساهل تلقى ستاج ديال 6 موا وي ونقدروا نقولوا ماشي ساهل ولكن اقل سهوله الا بغيتي تقول ستاج ديال 2 موا ولكن 4 موا راه صعيب وي هذه معروف هذه حتى حنايا الصراحه كنعانيو منها وجينيرالمون في لي زيكول دانجينيور ستاج دوزيام اني كتلقاهم كيمشيو لدي لابوغاتوار يعملوا ان ستاج في لابوغاتوار كتلقاهم ميم كيمشيو كيعملوا شي ميسيون هومانيتير في ليترونجي ولا كيمشيو يعملوا د لا ريشيرش عاوتاني في ليترونجي مي افيكتيفمون زعما في فرنسا ان ستاج 3 موا 4 موا زعما سي كازي امبوسيبل
فوالا دونك انا سيتي لو كا ديال الناس اللي كانوا كيقراو معايا مشى دار الغوشيرش كاين اللي دار سيمستر الفرونجي كل واحد شنو دار. انت عاوتاني بقيتي كوميم مصمم انك خصك 16 غنى كتصرف شنو حتى الاخر رامق ياك. المهم بقيت كنقول كيفاش غندير خصني نلقى شي ستاج او ميم طون. دابا هي صعيب نلقى في 4 موا او ميم طون في الدومين اللي انا باغي. انا واحد صافي انا مع السوليسيون اللي كانت في يدي هي انني نقلب نكون فهمتي ريغوليرمون نكون كنقلب وكندفع. صافي هذا هو كان اللوجيك ديالي غندير جهدي ونشوف شنو كاين. ولكن كنت فريمون كنقلب مزيان يعني كان شي اوفر كتحط ولا ما نكون قريت يعني بريسك كل نهار كنت كنمشي نشوف اش كاين حيت داك البيريود كانت صعيبه تلقى ديال 4 موا وانا كنت عارف هاد الصعوبات. دونك وفين لقيتي فينالمون لقيت في زودياك ايروسبيس. وباش من فوا زعما واش لينكدين حتى هي ولا لا بوستوليت في السيت وجاوبوني باغ ميل داكور. و بي اف كان الصراحه ماشي طلع لي الزهر يعني كاين واحد البارتي ديال الزهر نكونوا واضحين. دونك كيل سونس نعم دونك كيل سونس زعما هاد البارتي ديال الزهر دون لو سونس او يعني انا لقيتو بكري فريمون بكري كتشوف سبتمبر. الوغ زعما كانوا معاك الناس زعما اللي كانوا فريمون مثلا تحنسروا ولا كلشي لقى في الاخر ولا لا فينالمون كلشي لقى حيت كتعرف ستاج ديال 6 موا ما كاينش مشكل. وي 6 موا موجود. انا كنت في 3 اني كنت بديت كنقلب بكري شويه في سبتمبر في اكتوبر وكانوا جاوبوني فيت في زعما. وعاد جو بونس زعما بارمي زعما لي سي في مثلا من المدرسه ديالك راه كنتي الوحيد اللي نوعا ما عامل ان ستاج دو موا في سافرون ان ستاج دو 4 موا في زودياك يعني ديجا اورينتي السي في ديالك ايرونوتيك اكزاكتومون. كنظن هذا اللي وي هذا هو اللي عطاك زعما افونتاج كبير باش انك زعما وتا ستاج فان ديتود عاوتاني في الايرونوتيك اكزاكتومون. قلتي واصلا حتى هادشي كيعطي واحد الكويرونس للريكروتور فهمتي مثلا ريكروتي كيعرف شنو انت باغي كيعرف الموتيفاسيون ديالك. واش ستاج بي اف ديالك هو مع داسو سيستيم مع داسو سيستيم داكور. دونك كان ان ستاج بري امبوش اون بلوس ياك لا كنت انا في ديبارتمون بوحده ودوز ستاج ديالي وقبل ما نسالي ستاج كنت كنقلب على لي زوفر داكور فوالا لقيت واحد دو زوفر بوستوليت سا مارش فوالا في الاكسبيريونس ديال تقلب عاوتاني على الخدمه زعما كانوا دي روتور دغيا لقيتي الخدمه دغيا. الصراحه شنو نقول لك هو انا كان عندي دو بلان اون باراليل. كنت عاوز ندير ماستر سبيسياليزي مع السنترال باري. كنت مشيت ماستر ديالاش نعم ماستر ديالاش كنتي باغي دير ديال management de projet et ingénierie système. Ça marche. OK. ومهم هذا كان قلت on verra يعني غير طنطت. كنت دوزت لي زونتروتيان صافي تقبلت بقى لي غير على نلقى شي انتربريز اللي نقدر ندوز معاها الالتيرونس. داكور هذا كوتي ماستر فوالا. وباراليل كنت كنقلب على خدمه نشوف لقيت حاجه كتانتريسيني دونك فينالمون نشوف احسن حاجه غتجيني فيهم فهمتي. ديك الساعه على حسب شنو غتلقى ايفالوي اكزاكتومون فوالا ايفالوي شنو كاين لي بلوس وي فوالا. دونك لقيت مع او دي اف التيرونس و ميم طون كنت لقيت واحد لوفر انوفيا كنت بوستوليت لا واحد لوفر عيطولي مع كاتيا داكور داك الوقت. وعاد لي زوفر كاين دي زونتربريز اللي كتعرف لي بواط كونساي اللي كيعيطوا لك وما كيقولوا لك اجي بغيتي دوز معنا فهمتي. داكور دونك كوميم كانت نقولوا لوفر موجوده زعما فوالا كانت ولا ان توكا بارابور للسي في ديالك اللي كان بيان زعما نقولوا اورينتي ايرونوتيك وزعما معدل مزيان. المهم نقولوا كاين حتى الزهر كاين داكور سا مارش. ويه موراها فوالا خسرتي انك تانتيغري داسو سيستيم. زعما تقدر تقول لنا زعما السبب علاش زعما نقدر نقول لك السبب اللي علاش خسرت داسو سيستيم وماشي ما درتش ماستر سبيسياليزي. دابا هو شنو هو لوبجيكتيف ديال ماستر سبيسياليزي
surtout il a le management de projet ingénieur système على حسب ما يقال انه كي بوستيس كي يدير واحد كي كيدفع السيفي ديالك كي اكسيليري الكارير بغينا نقول داكور ولكن اون رياليتي ماشي لو كا علاش حيت الماستر سبيسياليزي يقدر يكون واحد البلوس ولكن كيجي ابري دي اكسبيريونس بروفيسيونيل داكور يعني بحال دابا في سورتو في لي غروند زونتربريز ما غيتيقوش في واحد كيما كان يلاه دا الدبلوم ديال الانجينيور موراها دا ماستر سبيسياليزي ما يتيقوش فيه يدير المانجمنت دو بروجي سا سي امبوسيبل وي حيتاش كوم ما عادش الاكسبيريونس في الواقع اكزاكتومون سورتو كو لي غروند زونتربريز كيخدموا بلي بيدجي كبار نقدر نتفهم هاد القضيه في لي بي ام او في لي ستارت اب ولكن لي غروند زونتربريز لا ضروري تبروفي ليكسبيريونس ديالك ولي كومبيتونس ديالك وموراها عاد الا جاو يقارنوك مع واحد اخر عنده الاكسبيريونس ولقاوك عندك ماستر زايد يقولوا لك اجي داكور وباقا عندك هاد لا فيزيون ديال انك دير ماستر سبيسياليزي من بعد زعما تاخذ الاكسبيريونس شويه وديرها با فورسيمون الصراحه حيت اكتشفت انك تقدر تيفولي بلا ماستر سبيسياليزي داكور سا مارش تقدر تيفولي بالاكسبيريونس ديالك بلي كومبيتونس ديالك فوالا بالسكيلز اللي كديفلوبيهم واذا قدرتي تعرف لنا داسو سيستم زعما شنو كتعمل وعلاش كتخدم داسو سيستم هي اديتور دو لوجيسيال ياك لي لوجيسيال ديالها دابا هي كتخدم على واحد اللوجيسيال كيقولوا له لا 3 دي اكسبيريونس واحد البلاتفورم هاد البلاتفورم فيها بزاف ديال لي زابليكاسيون اللي يمكن نخدموهم بزاف ديال لي دومين في الاوتوموبيل في الايرونوتيك في لا سونتي في الاندستري في كل شيء يعني جميع لي دومين هاد لي زابليكاسيون يمكن نديرو بهم كونسيبسيون سيمولاسيون موديليزاسيون ملتي فيزيك مانجمنت دو بروجي يعني اي برودوي كاين في السوق سورتو الا كان بحال لي فييكول ولا لي تران لي افيون قبل ما نديرو البرودكسيون كنديرو له الموديليزاسيون دونك خصو كنخدمو فيها هاد لي لوجيسيال داكور دونك انا درت على هاد البارتي ابخي كاين دي زابليكاسيون اللي ميم انا ما عرفتش شنو فين نقدروا نحتاجوهم بزاف وانت علاش من بارتي خدام سبيسيفيكمون واذا قدرت كاع نسولك هنايا زعما في ليكول دانجينيور ديالك مثلا من داكشي اللي قريتي شنو اللي كتحتاج غيالمون دابا زعما بويسكو داسو سيستم هي اديتور لوجيسيال دونك على الانفورماتيك داكور يعني خصك تكون كتبروغرام واحد دونك اللي قريت واللي استفدت منه هو البروغراماسيون يعني بيتون المهم داكشي اللي كنت كنقرا في ليكول ابخي بزاف ديال لي كومبيتونس اللي كتعلمهم سور بلاص كيكونوا الا بغيتي تقول بحال دي تكنولوجي انترن لونتربريز ما يكونوش كيتقراو في لي زيكول داكور وديكو غير دي كوليغ كيعلموك ولا كتكون اون فورماسيون انترن ولا كاين لي دو كاين فورماسيون انترن كاين كتعلم من لونفيرونمون ديالك لي كوليغ وكلشي اللي داير بك كتكونتاكتي لي جون يعني كتحاول تجمع النوليدج بالطريقه ديالك تقدر تقول لنا مثلا شنو هاد الحاجات مثلا اللي كانوا ناقصينك اللي دابا اللي زيدتي فيهم دي فورماسيون بحال لانفراستركتور ديال سورس كود مانجمنت اس ان سورس كود مانجمنت هذه شي حاجه اللي تقدر تلقى مثلا شي كور ديالها اون لين كاين ليكيفالون بحال جيت بغيتي تقول داكور اوكي يكون عندنا يعني يمكن نخدموا كولابوراسيون عندنا واحد البروجي كل واحد كيديفلوبي واحد البارتي ديال الكود ديالو فهمتي وكل واحد كيستافد من الاخر عن طريق هاد المانجمنت ديال الكود السورس كود مانجمنت فهمتك داكور سا مارش واحد الكيسيون اخرى هي في السورتي ديكول ديالكم نيفو صالير زعما شنو هو لو صالير موين مثلا ديال لي ديبوشي فوالا واش كاين اون فورشات ما بينيا شوياش دونك هما ملي كيقولوا داكشي اللي كاين في السيت بريسك داكشي اللي كاين في الواقع على حسب ما كنشوف ما بين 34 37 تقريبا ولكن ابخي هاد لا فورشات يعني كيكون فيها بزاف ديال لي بارامتر يعني على حسب لونتربريز اللي انت فيها واش كبيره ولا صغيره واش ستارت اب ولا بي ام الى اخره واش في ريجيون باريزيان ولا لا نعم واش في ريجيون باريزيان ولا لا اكزاكتومون واش في ريجيون باريزيان ولا لا على حسب لي زيكسبيريونس اللي عندك لي كومبيتونس اللي عندك يعني كيفاريو وي
مي كان نهضروا حنا على ديبيوتون دابا زعما. انا صراحه اللي لاحظت ميم ديبيوتون كيفاغيو. داكوغ. ديبيوتون نقولوا زعما هاد لا فورشيت هادي نوعا ما شويه طايحه، حيتاش الاغلبيه نقولوا ديال لايغونوتيك كاين في تولوز، ما زعما دابا هاد لا فورشيت ديال ليكول. د ليكول ياك داخل فيها لي سبيسياليتي كامل، الميكاترونيك الالكترونيك و لي زوتر فيليير. ابري كل واحد وكيفاش على حسب لي ريجون كيما قلتي، على حسب الدومين وعلى حسب لونتربريز. ودابا مثلا شي واحد اللي مثلا انتريسي بلا ميكاترونيك ياك و بارابور للمارشي فيوتور، زعما واش كتشوف غتزاد دوموند عليهم؟ واش كتشوف انه دو بريفيرونس مثلا يختار شي فوا اخرى، ولا يعمل دي زوتو فورماسيون اذا كانت ليكول ديالو ما كتعطيش هاد لي فورماسيون، ولا علاش يركز زعما اون غرو؟ شنو هما النصائح اللي تقدر تعطي لشي واحد مثلا اللي نقدر نقول وي اللي نقدر نقول هو شوف، الا كان هو انتريسي بالروبوتيك ياك يقدر يختار الميكاترونيك. الروبوتيك فيها بزاف ديال الانستراتيجي، يعني تقدر تخدم الانتيليجنس ارتيفيسيال، الماشين ليرنينغ ايتترا باش هادشي يكون مطلوب في الفيوتشر سي سيور. داكور. الا ما كانش انتريسي بالروبوتيك، كاين لي دومين اللي يكونوا اللي ديال دابا وديال الفيوتشر اللي كلشي يقدر يحتاجهم، منهم الكلاود كومبيوتينغ، الانتيليجنس ارتيفيسيال، داكور، والبروغراماسيون. نكون قريب من هاد الدومين حيت راه يحتاجوا في اي بريسك في جميع المجالات. سامارش هادشي اللي كنقول. يعني تنقولوا حتى اذا واحد اختار ميكاترونيك مثلا الفورماسيون ديالو ما كانتش كتعطيه مثلا دي كور في الانتيليجنس ارتيفيسيال ولا في هذا الكلاود، مثلا ياخذ دي فورماسيون اون لين واللي يقدر يفالوريزي بها الباركور ديالو. كنظن نعم، يعني قرا كاين لي سيرتيفيكا اللي كيزيدوا من الصالير يعني فهمتي، يعني الا بغى غير يتفورمي على لي كومبيتونس ديالو راه هذه حاجه اللي خصو يديرها زعما ضروري. المهم شكرا بزاف الياس على هذه المعلومات كامله. وصلنا لنهايه الحلقه ديالنا، وتسناونا في حلقه قادمه ان شاء الله. ان شاء الله. بسلامه الياس. ان شاء الله في راسك. باي.